اقتصاد رمادي إلى جانب الاقتصاد القائم. يعني في جري ايكونومي، في اقتصاد رمادي موجود إلى جانب الاقتصاد القائم ومبني بهذا الشكل. ثالثا رجال الأعمال الجدد، اللي إذا أنت بتعمل لبرة اقتصادية على النموذج التونسي، وهذا بصير إعجاب بالنموذج التونسي. تخيل أنت بلد النموذج التونسي اللي فشل لسه بدها توصل له، لسه هي معجبة كيف توصل له، إنك تعمل لبرة الاقتصادية مع سلطوية سياسية. تعرف ما نتيجة اللبرة الاقتصادية مع السلطوية السياسية؟ كارثة حقيقية. لأنه اللبرة الاقتصادية مع سلطوية سياسية يعني بدون رقابة ديمقراطية من المجتمع بتخلي المجتمع ينتهب، إن كان قطاعه العام بالخصخصة، إن كان عملية تملك أراضي الدولة وشواطئها أو بيع. نعم، عملية تملك أراضي الدولة وشواطئها، عملية السطو على قطاع التعليم وقطاع الصحة وقطاع كذا وقطاع كذا، قطاعات اللي كانت الدولة تكفلها حتى الفقير في فترات سابقة، وكان هذا يؤدي للمجتمع أوكي فيش حرية ولكن أمور مأمنة، إنه على الأقل تعليم واضح فيه، صحة كذا إلى آخره. اللبرة الاقتصادية بدون ديمقراطية بتعني عمليا أسوأ أنواع الرأسمالية الطفيلية اللي عايشة على الدولة وما بتدفع ضرائب لأنه في فساد لأنه فيش ديمقراطية. طب إذا الدولة ما بتأخذ ضرائب من هؤلاء كيف عايشين؟ بتعيش على المعونات. طب المعونات وقفت، هذا بتعيش على الضرائب من الناس البسطاء، أو بدها توقف عن تقديم الخدمات. ما فيها تقدم خدمات، ما فيها تقدم بنى تحتية، تبدأ البنى التحتية تتدهور لورا، بصير في تآكل بمصادر البلد الطبيعية، في عدم اهتمام في مصادر البلد الطبيعية. هذا الوضع اللي تكاتف مع بعضه. إن كان عندك اللبرة الاقتصادية السلطوية بالنمط السلطوي، يعني مش لبرة الاقتصادية مع اللبرة السياسية، وإنما اللبرة الاقتصادية تنشئ فئات طفيلية تعيش على تحت أسماء مختلفة، الشركات القابضة والآخرة، هي قابضة على الناس عمليا. أجهزة الأمن بالشكل هذا التعددي غير المنضبط إلى آخره، وحالة انعدام عمليا حقوق المواطن مكتوبة بالدساتير. هي الآن تطرح الأمر تغيير قانون، لا أنا بقول ما بكفي. وأنا سأقول لك أنه أنا أكثر ما أريد أن أركز عليه في كلامي ليس ما يجري وإنما يجب أن يجري، لأنه بدناش نختلف هلا على شو بيجري بالضبط، كيف تسمية الأمور التي تجري، لأنه بضيع النقاش. الحقيقة المهم لأنه بسوريا المطلوب هو إصلاح، هي إحدى الدول الأمر يجب أن يتم بالإصلاح، يجب أن يتم إصلاح مثلا حالا فورا، يجب أن يتم إصلاحه بأوسع أشكاله، ولكن مش إصلاح بالكلام. يعني مثلا الدستور نفسه بيكفل حرية التعبير، بس كلنا نعرف ما في حرية تعبير بسوريا، بدءا مش من وسائل الإعلام الخاصة، وسائل الإعلام الرسمية. يعني في عتب قد تجده بسوريا على وسائل الإعلام كيف بتغطي الأحداث، مع أنه أنا باعتقادي وسائل الإعلام اللي أنا بعرفها غطت الأحداث بتواضع تام. طبعا مش مسؤول عن كل واحد شو بيقول جملة، خففت من التغطية بالتأكيد يعني مقارنة بأي تغطية أخرى، نتيجة للمسؤولية، نتيجة لوضع سوريا، نتيجة للمشرق العربي ووضعه إمكانيات تفتت كل هذا الكلام. ما هو وضع المشرق العربي؟ الآن نتحدث عليه. أريد فقط أن أكمل فكرتي هذه. حرية التعبير مكفولة بالدستور ولكنها في الواقع غير موجودة. الدستور ينص على أمور كثيرة جميلة إذا تقرأ. القضية ليست أن يكون إصلاح بالكلام. هل ستنبت يعني اليوم في مصر ما هي الدليل، ما هي الضمان انه اذا بصير في اصلاح انه يتنفذ؟ انه روح الثوره خلاص انتشرت وانبثت بين الناس ودخلت حتى على النخب الحاكمه، وصار في مصدر كبرياء لكل الشعب المصري انه هاي الثوره إلنا كلنا، احنا صراحه بدنا نحميها. على فكره هذا الذخر الاساسي الان في مصر، لانه فيش تنظيمات جديه وحزب جدي للثوره يخوض الانتخابات ورئيس تقدم الثوره يخوض الانتخابات ويبدا بعمليه اصلاح لو تاخذ 3-4 دورات انتخابيه كما في تركيا. فيش هيك حاله في مصر. وذلك اللي بدك تبني عليه الان انه هذا الشعور بالتغيير عمل الكبرياء الوطني عند الناس، تحول لما يشبه وطنية للثورة عند جمهور واسع من الناس ليس قليل. صار في كبرياء فيها مثل الكبرياء بمصر، مثل الكبرياء بأمور عديدة بتعرفها بحياة المصريين. سوريا الأمور مختلف عليها، ومختلف عليها جديا اللي جاري، وبالتالي اللي بده يضمن الإصلاحات هو صدق النظام عندما يطرح الإصلاحات وليس تجاوز الأزمة. لأنه أنا بعرف أنه النظام صحت له مراحل سابقة يعمل إصلاحات ووعد بإصلاحات ولم ينفذ، ونحن تحدثنا على ذلك كثيرا. المرحلة الذهبية عند قدوم بشار الأسد إلى الحكم. الدكتور بشار عندما أتى إلى الحكم أتى بالتوريث، والتوريث غير مألوف بالجمهوريات، وكانوا كل الناس مستعدين أن يتسامحوا مع هذا وأن يعطوا هذا فرصة، لأنه جاء بشعارات أولا
حديث طرح أشياء فريش، أشياء جديدة غير مألوفة في النظام السوري، اتصالات مع المثقفين السوريين، مع قادات الجاليات السورية في الخارج، طروحات جادة في مكافحة الفساد، أمور عديدة أخرى يجب أن يعطى فرصة. 11 سنة الآن. ما هي مش كلها، لأنه دخلوا بصراعات خارجية، ما بدنا نكون إحنا منصفين. يعني أنا لن أنجرف. يعني أنا حتى في تونس قلت نظام بورقيبة وزين العابدين عمل نظام تعليم منيح. كيف بدي أحكي شيء عن سوريا وسوريا بمواجهات مع إسرائيل وفي لبنان في كل محل وبالعراق. 2001 بقيت يعني 2001 طرحت عليه البدائل انك تنضم هون او هون. لا بدي بصراع في وقتها، ولكن كان عنده فرصة، ثقة كاملة من المجتمع السوري ومن العرب انه يعمل هذا. الفساد مش لم يكافح، ازداد. الفساد ازداد مش لم يكافح. الفساد ازداد طبعا، ازداد واصبح مستعرض، اصبح يتباهى به. وايضا قمع المثقفين ازداد. انا بعتقد مرحلة حافظ الاسد مرحلة صعبة جدا في قضية الديمقراطية، دخلت في صراعات أهلية حتى في داخل الأسرة الحاكمة. مرحلة صعبة جدا من حيث الحريات، ولكن للمثقفين كان في حماية. كان عن نجاح العطار محميين المثقفين، وكان يشتغلوا بوزارة الثقافة. كان من الصعب تخرج مثقف من السجن عند بشار الأسد، من الصعب بدك تضغط لتخرج مثقف من السجن. ليش يا دكتور؟ هذا موضوع ثاني. الآن أنا أصف وضع اللي الآن يجب أن يتغير، والآن أنا بعتقد فرصة أن يتغير، وفي فرصة أن يتغير الوضع. هنالك فرصة كبيرة الآن أن يتغير الوضع، لأن أنا مش شاعر شعارات إسقاط وشعارات ضده، ما في هذا. في تعبير قد يكون غير متوقع، أنا الحقيقة مش متفاجئ. في تعبير عن احتقان وغضب حقيقي. أنا بقدر أحلل لك منطقة أنا بعرف المحافظات السورية. ليش درعا؟ أمور عديدة متعلقة بوضعها الاجتماعي الثقافي وكيفية إدارتها. وانتبه أنه المحلات اللي اشتعلت فيها بشكل خاص المحلات اللي في نقاش مع المحافظ فيها، وأسلوب إدارة المحافظ. مش طائفية دكتور؟ لا طبعا لا. مش لأنه سنة ضد علويين؟ لا، فيش علويين في درعا. لا سنة ضد نظام علوي. لا طبعا هي تطرح الشعارات، بالتأكيد تطرح الشعارات، وبالتأكيد تطرح من جهات إقليمية، وبالتأكيد في أعداء جيوستراتيجيين لسوريا سيراهنون الآن على الصراعات. احنا ليش حذرين في موضوع سوريا يعني؟ أنا هذا اللي أريد أن أسأل، لأنه احنا نعتقد أنه في ناس راح يراهنوا الآن للتخلص من الموقف السوري في قضايا أخرى. اسمح لي دكتور. ولكن أنا أحكي بكل حرقة، لأنه بعتقد أن الموضوع الآن مصيري ووجودي. ما عادش قضية أنه نصائح أنه وبدك تترجت أن هذه النصيحة تقبل. لا، هذا الآن وضع وجودي مش متعلق على فكرة بس بمصلحة النظام الحاكم، لأنه هذا مش وظيفتنا مصلحة النظام الحاكم فقط، مصلحة سوريا. طيب هنا سؤال، نريد أن نحافظ على سوريا. هنا سؤال دكتور، حينما انتقل الحكم في خرق لكل ما هو يعني منطقي ومقبول من حكم حافظ الأسد إلى بشار الأسد، واستثني الدستور و34 سنة وكل هذا الأمر، وفي جمهورية، وبدأت فكرة التوريث بالجمهوريات، كل المثقفين العرب وكل حتى فكرة سوريا الوحيدة اللي نفذت فيها، كل المحلات اللي كانوا يخطط فيها توريث انتهت. ألا يكفي هذا لأخذ كريدت للتغيير؟ إنه أنت المحل الوحيد اللي نفذت فيه بكل. على فكرة انتبه وين الثورات، انتبه علي وين الثورات. أنا قلتها هاي في مقابل أبدا. وين كان يتخطى التوريث؟ وين كان يتخطى التوريث بجمهورية صارت ثورة. وهذا كان في حلقة عن التوريث. هنا سوريا، تخيل أنت الشعب السوري أعطاك 11 سنة. طيب دكتور، وإن شاء الله بعطي أكثر إذا بصير إصلاح جدي. أكمل النقطة المهمة جدا. حينما حدث هذا التحول والخرق والاحتقار حتى لكل مشاعر الناس في العالم العربي، أن تتحول جمهورية إلى جمهورية وراثية، والتحول إلى دولة في دول التي كانت تنادي بالتقدمية وبالحداثة أصبحت أكثر رجعية من الدول حتى التي كانت توصم بالرجعية. حدث هذا الأمر، هاي أنا مش متفق معها بس يعني ماشي. طيب حدث هذا الأمر وقالوا الناس لسوريا وضع مختلف، ويجب أن نرعى هذا الانتقال على صعيد الأنظمة العربية وعلى صعيد المثقفين، وفي هذا جزء كبير يتفق عليه. اليوم أيضا بعد هذه الفرصة الطويلة لحكم بشار الأسد 11 سنة، ووصفت أن الفساد زاد، مواجهة المثقفين زادت، أيضا هناك التفاف رسمي عربي، اتصالات من زعماء عرب ببشار الأسد. كلينتون تقول أنه لن نتدخل في سوريا كما جرى في ليبيا. أردوغان يتحدث أيضا بشكل إيجابي ربما في محاولة. يعني ما هي الفكرة التي يراد إيصالها الناس؟ هل سوريا ستتعرض لخطر كبير إن حدث ارتباك أو حدثت ثورة عارمة كما جرى في البلدان الأخرى؟ اولا يعني مش خلينا هالجمله هاي قضيه كلينتون لن نتدخل في سوريا كما تدخلنا في ليبيا. احكي والالف بدها تتدخل. يعني شوف، هي اصلا تدخلهم في ليبيا هو من اغرب الامور التي حصلت، ولكن علاقه كلينتون بالقذافي وبعائله القذافي
لحد قبل أسبوعين من الثورة بالصورة والصوت المشهودين. هم لم يريدوا أيضا تدخل هناك. هذه قضية غريبة كيف المعارضة تبلورت في ليبيا وكيف أخذت هذا الطابع، لا أريد الآن أن أخوضها يعني. ولكن كلينتون أيضا لا تستطيع أن تتدخل في سوريا، ولا مطروح تتدخل في سوريا، ولا عندها أي قدرة لا أخلاقية ولا سياسية ولا عسكرية تتدخل في سوريا. وأنا بعتقد في اللحظة اللي بتدخل فيها كل الشعب السوري بيتوحد، يعني بدك تراهن هنا فعلا على المشاعر الوطنية والحروبية، الوطنية السورية والعربية للشعب السوري، وهو شعب مناضل وواعي يعني، وتحمل الكثير. الشعب السوري تحمل الكثير تحت الشعارات هاي الوطنية والقومية. لذلك العرب هذا أنا معك فيه، أن العرب الآن يخشون من التغيير، وحتى مستعدين يتجاوزوا خلافات سياسية للتضامن فيما بينهم. فقط في حالة سوريا تحديدا؟ لا، بكل محل. وين؟ احكي لي وين العرب ما تكاتفوش مع النظام القائم في حالة القذافي فقط. بكل الحالات الأخرى الأنظمة لا دعمت، يعني مش عبرت عن تضامنها وتعاطفها. يعني في حتى مع مصر يعني كان في مواقف عربية يعني أكثر مما ظهر في الإعلان. يعني في قلق حقيقي. أنا فكرتي الرئيسية دكتور حتى من قبل القذافي نفسه كان قلق على ما يجري في مصر وقلق ما يجري في تونس. لا، وكلهم هي الحقيقة. شوف يعني القلق الحالي هو خوف من التغيير عند كل الأنظمة، وهذا خوف مفهوم لأنه أنت تريد استقرار. لا، قلق على سوريا بحكم ظروفها الجيوستراتيجية يعني. هذا صحيح، هذا صحيح، ولكن هذا صحيح، ولكن لا أقترح على سوريا أن تعتبره مصدر قوة. يعني مثل ما حصل بعد أن حضرت المقاومة العراقية بالإنجاز الكبير في هزيمة المحافظين الجدد، والمقاومة اللبنانية بال2006 بالإنجاز الكبير في إفشال المشاريع الأمريكية بشأن لبنان بعد 2003 بعد التدخل في العراق. يعني 2006 إنجاز كبير سياسيا وإنجاز المقاومة العراقية. سوريا من وضع صعب إلى شعور يعني يتجاوز الثقة بالنفس قليلا، المفرطة، يتجاوز الثقة بالنفس. صار شعور إنه خلاص أنا كان رأيي إنه لا، ما قوتوش. القوة بتكون اقتصادية اجتماعية في مجتمعك، حتى لو بيجيك 20 وزير خارجية. يعني كيف لو بقعدوا بالدوحة وبيشوفوا كم وزير خارجية بيجي بالأسبوع على الدوحة. يعني هذه ليست قصة، وما بشوفش القطريين مذهولين فيها أو مبهورين. يعني بالآخر بيعرفوا إنه هاي مصالح وعلاقات وكذا. مصدر قوتك الرئيسي وتماسكك المجتمعي، ومصدر شرعيتك إنتاجيتك، معدلات النمو عندك، الديمقراطية، وطنية المواطن السوري، نسب الهجرة والهجرة المضادة، هل في تنمية ولا لا. هاي مصدر قوتك. في رضا عن مستوى الحياة ونمط الحياة، في تماسك حقيقي في أي معركة تحرير للجولان، في وقوف حقيقي في الحفاظ على البلد ومصالحه الوطنية. أم في سهولة بأنه يتطوع ما تشوف، ولا في سوريين بوصفهم 14 أذار، وفي سوريين مستعدين أنه يزوروا إسرائيل، سهل تجنيدهم في الغرب من كتر ما النظام بيصل الموقف منه لدرجة أنك تتحالف مع أعداء البلد. طبعا هؤلاء خون بالتأكيد، اللي بيصل لدرجة أنه يروح إسرائيل. غالبية السوريين بيشوفون خون، ولكن مصدر قوتك الرئيسي أنه غالبية السوريين يكونوا راضيين عن حياتهم، تكون المشاعر الوطنية عندهم بازدياد، يكون شعورهم كمواطنين قوي، يكون اقتصاد قوي، يكون طبقة وسطى قوية في البلد، طبقة وسطى منتجة. مش حلك انه حلك الاقتصادي على الاقل المرحلة القريبة انه يكون في عندك هجرة من سوريا، لانه ما عندكاش اماكن عمل كامل، تلاقي اماكن عمل لا السوريين يشتغلوا برا مشان يبعثوا ريميتنسز على البلد. مش هذا مش مصدر قوة، هذا مصدر ضعف. أو أنك أنت تناور جيوستراتيجيا بسبب وضعك الأمن الجيوستراتيجي حتى تحافظ على توازن، وبتضلك تناور دوليا. وطبعا لا شك أنه هنا في مهارة سورية مكتسبة عبر الزمن، ولكن هي لا تكفي كمصدر قوة أساسي في تأسيس وإرساء القواعد للاقتصاد ولا مجتمع قوي. وذلك أنا